العاصمة الاقتصادية شمال المغرب كانت الانطلاقة، وبالضبط سنة 2008، بتأسيس أول موقع لمجموعة معاهد ابن خلدون للتسيير والإعلاميات. بكفاءة الأطر الإدارية والتربوية لمجموعة معاهد ابن خلدون وجميع العاملين فيها لمواكبة سوق الشغل. تخرج الفوج 16 في مختلف الشعب التكوينية لمجموعة معاهد التكنيكي. أتينا اليوم من أجل أن نتقاسم معهم هذه الفرحة وأن نشجعهم على أن يكونوا متفائلين وأن يحصلوا على الإدماج المهني. نحن نتمنى لهم كل التوفيق، ومجموعة ابن خلدون دائما تسعى إلى أن تكون قريبة جدا، لا من ناحية التكوين ولا من ناحية التدريب ولا من ناحية المشاركة ديالنا في هذا الحفل، طبعا تقاسمنا الفرحة ديال الخريجين والخريجات، هذه الدورة 16 ديال مجموعة ابن خلدون groupe ايكي، اللي هي مناسبة طبعا اللي حاولنا قدمنا كلمة للخريجين، التشجيع ديالهم، التحفيز ديالهم دول سوق الشغل. وطبعا حنا في الجهة ديالنا ديال طنجه تطوان الحسيمه اللي كتمتاز بمناطق صناعية كبيره. صراحة دازت formation كانت مزيانه بزاف، استفدنا، و groupe ايكي كتطمح فرص عديدة للطلبة اللي في groupe ايكي. لاحظت كتشوف كتكون دورات بين les sociétés، كتقدر تخرج تشوف les sociétés، كتقدر كاين le challenge. أود أن أهنئ جميع الخريجين والخريجات، كنتمنى لهم حظ سعيد موفق إن شاء الله يا ربي. ثاني حاجة، كنشكر جميع الحضور الكريم، كنشكر الأساتذة المكونين اللي سهروا على تكوين هاد الخريجين، كنشكر الشركاء ديالنا على الحضور ديالهم وعلى الثقة اللي كيوضعوها فينا، كنشكرهم على المجهودات اللي كيبذلوها معنا من اجل نجاح هذا التكوين هذا. J'incite les stagiaires qui vont devenir des techniciens en développement informatique pour groupe Iki. Donc, c'est un groupe qui est connu au niveau de la région. Et, 3 2 1، نحطهم تجمعوهم. صراحة كانت تجربة زعما رائعة من الناحية ديال التكوين، الأساتذة، الإدارة. صراحة كنشكر groupe ايكي بزاف، وفتحت لنا بزاف ديال الآفاق، بزاف ديال les opportunités، استفدنا منهم بزاف ودوزنا بزاف ديال les expériences اللي خلاتنا أننا تكون دابا ولينا الخريجين ديال دابا. التخرج هذا الوالدين ديالي اللي كانوا زعما السند ديالي، وقفوا معايا بزاف انني وصلت من هاد البلاصة اللي انا فيها دابا، والام ديالي والاب ديالي والاخوان ديالي كاملين وحتى الاصدقاء ديالي كاملين وقفوا معايا. وكنت